ولا بالكرة في وش امك. انا مش طايق نفسي، اقعد ساكت خالص. هنج الكلب. ليه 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 والمصحف ما انا راضد برضه نفس الكلام برضه، حتى لو انا ما ردتش برضه. طب افرض حضرتك ما كنتش جيت انا النهارده بقى، كنت هتقول ايه؟ انا انبهرت، انا بهير نفسي انبهرت. خمسة 15 20. ايه يا استاذ ده كلامك خالص يا استاذ؟ 50. طب خدهم انت كده، خدهم كده بالبركة انت ورزقك بقى. يلا يلا. جيم اوفر.